سلام غزالات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اجي نشارك معكم واحد الوصفة اللي vraiment زوينة بزاف وكتخلي لكم الشعر ديالكم بحال الغابة. النصيحة الاولى اللي غنصحكم ما تكثروش منها، حيت الشعر ديالكم تبارك الله كيكثر بزاف من اول استعمال، وغتشوفوها وتلاحظوها بعينيكم. و vraiment زوينة بمكونات ساهلين ورخاص وتلقاهم في عند اي عطار. ما نكثرش لكم البنات، كتاخذوا شي حاجة كديروا فيها الماء طايب. انا من الاحسن البنات تبقاو تخدموا ب inox زوين. كناخذ معلقه ديال حب رشاد. دخلوا البنات قراو على حب رشاد شحال مزيان للشعر، واحد الدرجة ما كتصورش. عرفتي كينبت الزغبه وكيقويها من الجذور ديالها. وكناخذوا معلقه ديال السدر مطحون، ومعلقة البنات ديال اليازير اولا الروزماري. صافي كيف قلت لكم الماء راه طايب، كنحركها هكا، كنحركها مزيان كلشي باش كلشي كيتجانس مع بعضياتو. ونوريكم الطريقة اللي كنديرها البنات، طريقه زوينة بزاف وساهله. كيف قلت لكم كتقدروا ديروها بحال دابا كنتو باغي تمشيو للحمام ولا، المهم تقدروا تبيتوا بيها، تقدروا ديروها 4 السوايع 2 السوايع، ما شحال ما درتوها l'effet ديالها زوين. ولكن من الاحسن البنات قد ما طولتوها في شعركم قد ما مزيان. خليتها تقريبا بحال دابا هاد الوصفة الا بغيت نديرها كنديرها الصباح للعشيه، ولا كنت غنعوم في الصباح كنديرها الليل الصباح. كنخلي المكونات كيطلقوا مزيان في بعضياتهم. صافي وكناخذ Moulinex وكنطحن هاد المكونات كاملين، هانتوما تشوفوا معايا vraiment كاملين كيوليو بحال يعني كيتنيلو كامل، كيوليو بحال شكل ماسك، بحال شكل سميتو. surtout البنات هذاك السدر راه كيختر وكيطلق واحد الرغوه. هانتوما دابا تشوفوا معايا، شفتوا كيفاش جات زوينة بزاف. تبارك الله كندير هاد الجبانيه كاملة على قبل شعري، واللي شعرها قليل دير قل من هاد الكمية. صافي وكندير زيف حياتي البنات، وكنحزمو وكنبقى يا اما نبات بيه ولا نبقى بيه واحد 4 السوايع ولا تنشقى وداكشي، وكنمشي نغسل. عرفتي البنات صدقوني من اول استعمال غيبان لكم الخلفة من الجبهة، غتهود لكم الخلفة على الجبهة ديالكم. الشعر تبارك الله ما شاء الله، هانتوما شوفوا تبارك الله طول الكثافة ديالو، وديروا له ماساج خفيف.